عملية الاستيراد والاجراءات اللي اتخذت الحكومة في الاستيراد، وهذه الاعانة اللي دار ديال 500 درهم، هذه الاجراءات كاملة اللي اتخذت باش تدوز اجواء ديال عيد الاضحى في ظروف ملائمه واثمنه جد مناسبة، باش ما تكونش الاضاحي بشي ثمن غالي بالنسبة للمواطن. هذا النوع ديال الاضاحي اللي de France وال mérinos مستورده من اسبانيا، الثمن ديالها غيكون بالنسبة les supermarchés ما بين 55 و 57 درهم، تكون متوفرة في les supermarchés، والمعينه تقريبا ما بين 1500 حتى 3500 درهم. معينة كل يشري على حساب جهده. هاد الاغنام اللي استوردنا من اسبانيا ديال ال mérinos و l'Île de France من احسن السلالات في العالم اللي معترفين بها، وتحت المراقبة الحمد لله ديال الناس ديال l'ONSSA اللي مشكورين، الناس ديال الفلاحة كذلك. كدار لها العملية ديال التحاليل والمراقبة ديال وزارة الفلاحه. الاغنام في صحة جيدة. اللي غنقولوا للمغاربة، حنا ماشي غنفرضوا عليهم باش ياخذوا الاغنام المستورده ولا الاغنام المحلية. اللي كيهمنا من هذه العملية ديال الاستيراد كاملة هي الظروف ديال العيد، والمواطن المغربي يعيد بثمن مزيان.